السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم قناة الوسيط الاحترافي بامتياز بمدينة القنيطرة، القناة اللي كتوصل لكم كاع المعلومات العقارية التي تواجد على تجزئات بمدينة القنيطرة. فالحمد لله ربي وفقنا وبعنا جوج شوكات تجاريين 20 على 25. بعض الأصدقاء متواجدة الجالية مقيمة بالديار الأوروبية. بالنسبة لتجزئة بالرامي، راه علمتكم بأن لقات واحد الإقبال كثير من المدن المجاورة لمدينة القنيطرة، وكذلك الجالية المقيمة بالديار الأوروبية. فاليوم وفقنا الله باش نجيبوا لكم جوج ديال البقع واجهة وحدة. الناس اللي كتقلب على الشارع 20 R+2، جوج طبقات ودار الصابون الفوق ومكازة من التحت. كي كتلاحظوا معايا في الفيديو، الشارع 20 اللهم بارك راه تجاري 100%. بالنسبة للأوراق راه عندك فيهم تجاري 100%. كيتواجدوا هاد البقع في البستان 3، يعني جنان 3. المساحة ديالهم 90 متر. وحتى اللي باغي شي شوكة، راه بالنسبة للشوكات راه باقي عندنا الشوكات 20 على 25. موضوعنا اليوم على هاد الجوج ديال البقع اللي face واحد، يعني واجهة وحدة. كنت déjà علمتكم بأن راه هاد الجنان 3 راه لقى واحد الإقبال كتير. علاش أخي أو أختي؟ بالنسبة للبستان 3 ما فيهش البقع ديال السلاليين وديال المستفيد كتارين، فيه واحد النسبة قليلة. مع العلم ديالي كاينة تقريبا شي 67 بقعة ديال المستفيد، وكذلك تكون شي 110 ديال 75 ديال السلال. بالنسبة للبقع اللي كثيرة المساحة ديالهم في هاد البستان 3 هما التسعينات وال150 و152 و187 و160 و167. علاش؟ لأن هاد التجزئة فيها شوارع كبار. بالنسبة لي أنا كوسيط عقاري، أول بستان كيكون فيه شوارع كبار 20 على 25، واحد النسبة كثيرة. بالنسبة للواجهة ديال هاد البقع مشمشة 100%. على الشمال ديالك كاينه واحد الجرده، حنا كنعرفوا بهاد الجرده راه كتمشي من الجنان 2 حتى للزيتونه. هاد الجرده ان شاء الله كي كتلاحظوا راه ما فيهاش البورنيرات، كتبقى على الشمال ديال البقع. بالنسبة لعلى اليمين راه كنت علمتكم بان كاين واحد المسجد ديال الجنان 2، وكاين commissariat، وكاين جميع المرافق اللي تحتاجهم انت وليداتك. بالنسبة لوسائل النقل راه بالرامي فيها جميع وسائل النقل، ممكن تركب في اي وقت. اللي مهتم وباغي هاد البقع ما عليك الا تواصل معنا على الرقم التالي 06 67 23 82 99. بعض الناس كيتواصلوا معايا على الهاتف باغين يشريو بقعة المساحة ديالها 75 متر سلاليه. بالنسبة للبقع 75 متر سلاليه الاثمنه ديالهم راه كتبدا من 30 مليون حتى 42 مليون. الا تواصلتي معايا وخديتي واحد الفكرة راه غتقدر تستافد من مكازه وجوج طبقات ودار الصابون الفوق وتجاريه 100%. ممكن تستافد من السكن، وحتى لا بغيتي تستافد من المكازه تكريها، وحتى لا ما بغيتيش تكريها ممكن دير فيها شي حاجة كتهمك انت ووليداتك. بالنسبة لهاد البقع خارجه من الشركة العمران، حنا مع العلم ديالنا حنا عارفين بان الشركة ديال العمران هاد البقع كتكون مدفوعة فيهم 50%. الناس اللي كتجي عندي ب 42 مليون ولا ب 45 مليون راه ممكن اخي او اختي تاخذ واحد الفكرة وتاخذ البقعة ديال 90 متر تجارية شارع 20 100% احسن لك من 75 الا كان عندك الفلوس وفي المستطاع ديالك. ممكن تصبر حتى لو بغيتي تبيع البقعة راه غتبيعها بواحد الثمن مربح ان شاء الله، وحتى لا بغيتي تبيع هاد البقعة. وتقدر تشري بقعة 75 وتستافد من السكنه. يعني عندك الفلوس باش تشري الياجور والسيمه والحديد ودير الرخصة وال plan. فين المشكل؟ ان هاد البقعة اللي غادي تاخذ راه غيجي واحد النهار ممكن تستافد من واحد 20 مليون ولا 15 مليون. فضل بالنسبة للجنان 3، راه علمتكم بان بعض المعلومات كاينه عليه، بان راه هاد الجنان 3 ان شاء الله راه قريب الشركة غتفرحنا بواحد الخبر ان شاء الله غادي يتطلق فيه البني. كي كتلاحظوا معايا الجنان 3 راه لقى واحد الاقبال كثير. علاش؟ راه فيه الشوارع تجاريين 100% وكذلك كثارين. اللي مهتم وباغي شي بقعة ما عليك الا تواصل معنا على الرقم التالي 06 67 23 82 99 مع عقارات الريفي القنيطرة. وحتى لا بغيتي شي معلومة ونفيدوك اخي باش تستافد ان شاء الله، اما تسكن او بغيتي بقعة تربح فيها شوية د الفلوس، ما عليك الا تواصل معنا وغادي نشرح ليك كي كنقولوا حنا من طق طق حتى السلام عليكم. وكنتمناو اي واحد يشوف الفيديو ديالنا، وكنشكر المتتبعين ديالنا اللي كيدعمونا على القناة ديال عقارات الريفي القنيطره، وبالفضل ديالكم والدعم ديالكم ديما كنحاولوا نقلبوا لكم على الجديد. وكنشكروا الناس اللي داروا فينا الثقة وخداو معدنا اليوم البقعة الشوكة، وحنا معكم على الاتصال، والسلام عليكم ورحمة الله.